بسم الله الرحمن الرحيم. نكملو الكور ديالنا ديال ميكانيك دو بوا ماتيريال. نكملو شابيتر دو لي هي لا سينيماتيك دو بوا ماتيريال. وصلنا دابا دوزيامون لي هي فيكتور فيتاس اي داكسيلاراسيون. غنشوفو اول حاجه كنعرفو بلي لا فيتاس فيكتور فيتاس هو واحد المقدار فيزيائي نسبي، يعني دائما غير خصنا واحد المرجع، حيتاش دائما السرعه كنسبوها لواحد المرجع. ناخدو مثال بسيط، مثلا عندنا واحد الشخص واقف في الكره الارضيه، هذا بحالة سكون، يعني حنا كنعتبروه بحالة سكون حيت حنا واقفين في الكرة الأرضية. ولكن إلا كان واحد الكوكب آخر، فراه الشخص اللي كاين في الكرة الأرضية راه بحال حركة بالنسبة لهذا الكوكب هذا. ناخدو مثال آخر، مثلا عندنا واحد غادي في واحد السيارة، هاد السيارة غادية بستين كيلومتر في الساعة، يعني هاد الشخص هذا هو في حالة حركة بالنسبة لهاد الشخص بستين كيلومتر في الساعة. ولكن بالنسبة لهاد الكوكب الآخر غادي بواحد الحركة ماشي بستين كيلومتر في الساعة، يعني بحركة أخرى. ناخدو واحد الشخص آخر غادي في مركبة أخرى، مثلا في كوكب الأرض أيضا، مثلا غادي ب40 كيلومتر في الساعة. فراه هاد الشخص غادي ب40 كيلومتر في الساعة بالنسبة لهذا، ولكن بالنسبة لهذا فهو غادي، فهذا غادي بالنسبة لهذا ب20 كيلومتر في الساعة. يعني دائما حنا فاش كنهضروا على السرعة كنقولوا بلي واحد الشخص ولا واحد الشيء غادي بواحد السرعة نسبة إلى شيء ما، يعني واحد لوبجي اللي كيتسمى أيضا مرجع أولا ريفيرونسيال. وبالنسبة لينا حنا في الميكانيك دو بوا ماتيريال اللي هي ميكانيك كلاسيك، نشوفوا هو الأول شنو هو الريفيرونسيال. عندنا ريفيرونسيال، ريفيرونسيال بغيت تكون من جوج ديال لي غوبير، يعني من جوج المعالم، غوبير ديال ليسباس اللي هو 3 دي، او غوبير ايضا ديال لو طون ديال الزمن. هذا غوبير ديال ليسباس كيف ما شفنا هو هذا اللي عنده اكس ايكغيك زد، وديال الزمن اللي غيكون واحد الكرونو ولا واحد المكانه. كيف ما قلنا حنا في ميكانيك دو بوا ماتيريال، فراه هاد الميكانيك هي ميكانيك كلاسيك، يعني لا فيتاس اللي كندرسو حنايا هي صغيره بزاف على لا فيتاس ديال لا لوميير سي. اذا حنا كنعتبروا هاد معلم الزمن هذا كنعتبروه كونستونط، يعني اون فوا نقولوا ريفيرونسيال فراه هو غوبير. في الميكانيك دو بون ماتيريال عندنا ريفيرونسيال هو واحد المعلم، يعني داك المرجع ديالنا هو واحد المعلم ديال ليسباس ديال 3 دي. حاجه اخرى كيف ما كنعرفوا جميع بلي لا فيتاس هي لا ديستونس دي، يعني هي المسافه على الزمن على لو طون. حنا بغينا فيكتور فيتاس، فدائما فيكتور فيتاس ديال البوان ام بارابور ار، يعني ديال البوان واحد النقطه ام في حال الحركه بالنسبه لواحد ريفيرونسيال ار، يعني واحد الغوبير ار اللي افترضنا حنايا، فهو كيساوي هي لا ديريفي ديال فيكتور بوزيسيون اللي هي او ام، اللي هي لوريجين ديال هاد الغوبير هذا هي او حتى لديك البوان ام. ديك البوان كناخدوها فيكس فواحد لانستون تي، فواحد اللحظه من الزمن، كنديريفيوها بالنسبه للزمن على دي تي. هادي هي لا فيتاس ديالنا. اما لاكسيليراسيون قلنا كنرمزو ليها بغاما، نقدروا نلقاوها فشي كتوبه ب بحال هكا، ولا غاما ماجيسكول بحال هكا، اللي هي كتساوي هاد لاكسيليراسيون هي لا ديريفي ديال هاد لا فيتاس هادي. نعاودو نكتبو هنايا، لاكسيليراسيون ديال البوان ام بارابور ا ار كتساوي هي لا ديريفي ديال لا فيتاس بوان ام بارابور ا ار بالنسبة للزمن، وهي كتساوي أيضا إلا بغينا نعوضو هنايا لا ديريفي ديال لا ديريفي لا ديريفي سكوند، يعني المشتقة الثانية ديال فيكتور بوزيسيون اتجاهات الموضع و ام بالنسبة للزمن. نبداو دابا بأول كوردوني اللي عندنا لا فيتاس و لاكسيليراسيون في الكوردوني كارتيزيان. غادي نشوفو في كوردوني كارتيزيان كنا نديرو واحد التذكير، قلنا كوردوني كارتيزيان هو هذا. عندنا دابا الغوبير ديالنا كارتيزيان، يعني المعلم الديكارتي، عندو هذا هو اكس، هذا ايكغيك، هذا زد، هنا الفيكتور انيتير هادي اي، هادي جي، وهادي كا. قلنا عندنا واحد البوان هنايا في ليسباس كدير واحد الموفمون، ناخدو في واحد لانستون تي هادي، درنا اسقاط هاد البلون هذا، هادي سميناها ام صغيرة، هذا هو لوريجين او، هادي هي او ام فيكتور بوزيسيون، ودرنا الاسقاط هنايا، ودرنا كذلك الاسقاط هنايا، ودرنا الاسقاط على زد، ولقينا بلي متجهات الموضع او ام كتساوي هي اكس اي بلس ايكغيك جي بلس زد كا. يعني حنا الا بغينا لا فيتاس في هاد الكوردوني كارتيزيان، قلنا لا فيتاس هي لا ديريفي، لا فيتاس لا فيتاس ديال بوان ام بارابور ا ار كتساوي هي لا ديريفي ديال بوان او ام، عفوا فيكتور او ام بالنسبة للزمن، اللي كتساوي كذلك قلنا لا عندنا واحد لا ديريفي ديال فونكسيون ديال تي بحال هاد اكس مضروبة في واحد المتجهة كنا شفناها هي
نكتبوها هنايا. قلنا لا ديريفي ديال مثلا واحد الفونكسيون دوتي مثلا الفا في واحد المتجهة بالنسبة للزمن كتساوي هي لا ديريفي ديال الفا، يعني غنديريفيو الفا نخليو اي كونستونت، بليس لا ديريفي ديال دابا غادي نديريفيو اي ونخليو الفا كونستونت، يعني الفا لا ديريفي ديال اي بالنسبة للزمن. نجيو نطبقوهم هنايا، يعني عطينا هي لا ديريفي ديال اكس بالنسبة للزمن هي غنخليها كونستونت. دابا غادي نخليو اكس كونستونت ونديريفيو اي، يعني هي اكس لا ديريفي ديال اي بالنسبة للزمن بلس غنطبقو كذلك هاد القاعدة هنا، هي لا ديريفي ديال إكغيك بالنسبة للزمن نخليو جي كونستونت بلس دابا غادي نخليو جي كونستونت، غنخليو إكغيك كونستونت إلا مكانش متجه فوق إكغيك، غادي نخليو إكغيك كونستونت ونديريفيو جي لا ديريفي ديال جي بالنسبة للزمن، زائد دابا غنديريفيو زد لا ديريفي ديال زد بالنسبة للزمن. كملاحظة عندنا هاد إي كونستونت وهاد جي وهاد كا هما كونستونت بالنسبة لهاد الغوبير هذا بقى كونستونت، لا ديريفي ديال كا بالنسبة للزمن. كملاحظة هاد اي وهاد جي وهاد كا هما كونستونت بالنسبة ل ار، غادي نعتبرهم في لا ديريفي دي كونستونت. وحنا عندنا المرجع ديالنا الريفيرونسيال ديالنا هو هاد الغوبير ار، يعني الا كانت اي و جي و كا يعني هما كونستونت دي كونستونت، كنعرفو حنا بلي لا ديريفي ديال كونستونت هو زيرو، يعني هادي غتعطينا زيرو حيتاش كونستونت بالنسبة لار، هادي كذلك لا ديريفي ديال جي غتعطينا زيرو، ولا ديريفي ديال كا غتعطينا زيرو. شنو غتبقى لنا لا فيتاس دو بوان ام بارابور ا ار كتساوي هي لا ديريفي ديال اكس بالنسبة للزمن غنسموها اكس بوان سويفون اي بلس لا ديريفي ديال إيكغيك غنسموها إيكغيك بوان سويفون جي بلس هاد لا ديريفي ديال زد على الزمن غنسموها زد بوان سويفون كا. هادي هي لا فيتاس ديال لي كوردوني كارتيزيان. ولا بغينا لاكسيليراسيون قلنا لاكسيليراسيون ما هي الا لا ديريفي ديال لا فيتاس كتساوي لا ديريفي ديال لا فيتاس ديال بوان ام بارابور ا ار بالنسبة للزمن اللي كتساوي لا ديريفي ديال هادشي هذا كاملو، يعني قلنا لا ديريفي ديال اكس بوان هي غتعطينا، نكتبو هنا لا ديريفي ديال اكس بوان بالنسبة للزمن عطينا هي اكس دو بوان، غنرمزو لها اكس دو بوان باش غنرمزو لها جوج النقط، يعني لا ديريفي سكوند ديال اكس هي اكس دو بوان بالنسبة ل ولا ديريفي دابا ديال اي غنخلو اكس بوان كونستونت ونديريفيو اي، قلنا لا ديريفي ديال اي بالنسبة لار هي كونستونت يعني غتعطينا صفر، غتبقى لنا دابا نمشيو نديريفيو إكغيك هي إكغيك دو بوان سويفون جي، لا ديريفي ديال جي كذلك صفر، غتبقى لنا نديريفيو دابا هي زد دو بوان سويفون كا، وغادي نديريفيو كذلك كا اللي قلنا غتعطينا صفر حيتاش حتى هي كونستونت، غتبقى لنا بحال هكا هي لاكسيليراسيون بالنسبة لي كوردوني كارتيزيان اللي هما هادو، نحاول نكتبهم هنايا. عندنا هادي هي لا فيتاس ديال بوان ام بارابور ا ار بالنسبة لي كوردوني كارتيزيان، وهادي لاكسيليراسيون ديال بوان ام بارابور ا ار بالنسبة لي كوردوني كارتيزيان. دابا غادي نشوفو لي كوردوني سيلندريك، نشوفو فيكتور فيتاس و الفيكتور داكسيليراسيون لي كوردوني سيلندريك.